الله طقيته بالسيف، بس يلا خليني اوقف يمك اطققك شوية. ايش عاجبك تسمع؟ ايش عاجبك؟ ها بديت تغار؟ انا جمهور اكثر من جمهورك، لا تعاند. انت من يعرفك انت؟ انا جمهور اكثر من جمهورك. السلام عليكم. عليكم السلام. جيت لك مع جمهوري حبيبتي. دي سناب عادي، ما عندي شغل. دقيقة استاذ، من رخصتك. نعم. شلونك؟ حبيبي. جاي ترسمه، تحكي وياه، ايش عندك؟ الشعراء بياتنا تتدخل. شعراء؟ انت شاعر؟ شاعر. بس دقيقة، بس دقيقة. نعم. شعراء، ابو شو اسمه هو؟ ابو السيب. ابو السيب، وانت؟ يعني شاعر خطر. TNT حضرتك، جماعة TNT. عافية، لازم الشعراء يبتعدون عني 100 متر. الله. انفجر، خطر. انت هيك شاعر؟ نعم. سمعنا شيء شعرك، تفاصيل. سمع. انت شلونك بالوزن؟ ايش تكتب انت؟ عمودي؟ تكتب عمودي؟ اطيح للعمود. عمودي طيحه. نعم. مفتوح؟ اسد للمفتوح. تكتب نثر؟ نبخل النثر. الله، تمكن القصائد كلها بمالك. نعم. يا الله يا الله، بيها الخير. اي صديقي، شلونك بالاوزان؟ عجبك، ايش تبي؟ موشح، اريد بالوزن، اي موزن اكتب لي، موشح، اي شيء. كم كيلو رايد؟ حبيبي مو طماطه. نعم. شعر شعر. انت شايفك شاعر جديد من ذول خربوا الشعر. ايه انت ايه. انا خربت الشعر. اي نعم. احكي لي شيء من ملاتك بس، دير بالك ترى هذا يبوك شعر. منو؟ ابو السيب ابوك شعر؟ اي، دير بالك. يعني احكي عليك كيف؟ هدوء، إيه. يلا okay. راح احكي لك وزن وقافيه وانت ارتجالي اكتب لي عليها. روح. مشكلتي اوه. حبيبي، مشكلتي مو مشكلتك. اي مشكلتي بعد بقلبي يكبر احس. بس المصيبة بعينك اللي الصغر. طار بغرور مرايته من الذهب ومراية العصفور ورقة شجر. حلو. شلونك؟ اريد هيك صوره، شلون هاي مراية عصفور ورقة شجر؟ شلونك بالصور انت؟ الصور والله اذا نيكون تجيب لي اعطيك لك صور الشوق. صور شعرية يا ابني. شعرية، نعم. يلا سمعني قصيدة نيكونيه. انت خشقي الشجر مو؟ اسمع. قبل الفطور تحلمت بالاكل. يا الله. اكل لما يطلع كرش بالظهر. ويلي. مشكلتي من فزيت من الحلم. ايش لقيت؟ لقيت امي مسويه ورقة الشجر. الله حبيبي. ورقة شجر تقبله ابو السيف؟ صديقي هاي مشاكل عائلية بينك وبين امك. اوف هاي الاشياء، اريد شعر، مرقى الشجر، ما هاي مشاكل اجتماعية. اعطيني غير هذا، اعطيني غير، اعطيني غير، بس قلت لك صوتك ترى. صوتي صوتي لا يسمع. انظر انظر الى الجانب الايسر من جاي احكي مو جاي احكي شعر. شعر روح. انظر الى الجانب الايسر من صدري اتراشق. لا ده اراجيف. حبيبي شعر ايش بيك؟ كمل. اتراشق. هذا انا اتراشق. حلو. انظر يا من اجفاني الى اجفاني اترادم. هسه اجيب لك اضماد. اضماد يا اضماد. لا. شعر والله شعر. كمل. اترادم. لا. هذا انا اترادم. تسوي لي هيك على فيها انظر. نظرة نظرة. انظر. ايه. انظر. ايه. انظر. وين؟ الى ذلك المطعم. ايش بيه؟ اتراقص؟ ايه؟ هذا انا اتراقص. وين تولي منها؟ ولي ولي مو سكتي.